ابو سمره يا جدعان جنب طازه البلد كلها بتمس عليك يا ابو سمره وحمد ولع والشعب كله بمس عليك كله الارض اوروبا الجزيره في وشنا ابو سمره واحد بس واشرف نايم اهو بمس عليك يا ابو سمره يا عم الجميل ميكروباصات خلاص ميكروباصات خلاص اسمه شبارة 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 وفوت الناس وفوت الناس يا وسيم فوت الناس يا وسيم كله بقى المركب كله بقى اهو كله بقى يا صاحب كله بقى يا احلى قبطان في الدنيا ابو طربوش اسود احلى قبطان ابو طربوش اسود اهو قول ابو سمره قول ابو سمره يا قبطان سودان اهو اي حد عايز يلعب المواتير يا جدعان المواتير لو عايز تروح في امان روح لابو سمره راجل تمام اهو لا ابو سمره لا بلاش واحد غيره ما ينفعناش ابو سمره يا بلاش